عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الف مرحبا بكم دائما في قناتكم الطبخ سهل مع اسماء. الوصفه ديالي ان شاء الله غادي تكون عباره على كوكيز اللي غادي نديروهم بالشوكولات اولا بحبيبات الشوكولات. وصفه جد سهله ومبسطه، يمكن الدراري الصغار يديوهم معاهم للمدرسه اولا الكوتيكه في الدار. يعني احسن من زعما كل ما قدرنا انا نقصوا من داكشي ديال الزنقه غادي يكون احسن. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو في هذه الوصفه هذه فغادي نحتاج 150 غرام ديال الزبده، عندي 120 غرام ديال السكر البني، 50 غرام ديال السكر العادي، واحد البيضه كامله وصفر ديال بيضه اخرى، عندي معلقه صغيره ديال السكر فانيلا، معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلويات اولا البيكين باودر، عندي تقريبا هنا واحد 280 غرام ديال الطحين العادي، عندي واحد 4 معالق ديال الملحه. بحال كتعرفوا الكوكيز كيكون فيه واحد يعني واحد التوازن ما بين الملوحه، كتلقاي فيه شويه الملوحه وما بين الحلاوه ديال السكر وكذلك ديال الحبيبات ديال الشوكولات. هنايا عندي واحد المعلقه كبيره ديال النشا وكذلك الحبيبات ديال الشوكولات على هذا الشكل هذا، يعني الكميه اللي بغيتو. اللي ما عندهاش حبيبات الشوكولات تقدر غير تقطع الشوكولات الاسود هكا بالموس. صافي فهادو هما المقادير بحال اللي شفتوا معايا. ندوز دابا على بركه الله طريقه التحضير. اول خطوه غادي نبداو بها هي في واحد لو بول غادي نخلطوا العناصر الجافه كامله واللي هي الطحين، الملحه، الخميره ديال الحلوه اولا البيكين باودر، النشا ولا المايزينا، وغادي نخلطوا هاد العناصر هادو كاملين. وغتشوفوا بان الوصفه سهله بزاف لان ما فيها لا طراب كهربائي لا حتى شي حاجه، وكتحضر بواحد السرعه كبيره والنتيجه زوينه بزاف ان شاء الله. كنحتفظ بدوك العناصر الجافه جانبا. هنا غنشد الزبده وغادي نديرها، غادي ندوبها على نار متوسطه. من بعد بحال اللي كتشوفوا معايا الزبده ديالي هي دابت، كنخليها كتدفى واحد شويه غير شي شويه يعني ما كتبقاش تسخن بزاف. وغادي نضيف لها اول حاجه السكر البني. من الاحسن تستعملوا السكر البني والسكر الابيض، ماشي كلشي السكر الابيض. من بعد السكر الابيض غادي نخلطو غير بالطراب ديال اليد بحال اللي قلت لكم. هاد الوصفه اللي زوين فيها ما فيهاش الطراب الكهربائي نهائيا، يعني كان اللي ما عندهاش الطراب الكهربائي باغي التفويت تقدر دير هاد الوصفه. سمحوا لي نسيت نضيف كذلك معلقه صغيره ديال السكر فانيلا اولا ليكستري دو فاني غيكون احسن، ونخلطو هكا مزيان تينسجموا العناصر. ومن بعد ما بقى غير نضيف بيضه كامله وصفار ديال بيضه اخرى ونعاود نضرب على هذا الشكل هذا. الخليط ديالنا كيرجع على هذا الشكل هذا بحال كتشوفوا. هذا هو القوام ديالو. دابا غادي ندوز نضيف ديك المواد الجافه اللي احتفظت بها من قبل، غادي نضيفها تدريجيا هكا ونخلط حتى ينسجموا العناصر مزيان ونحصل على عجينه ديال الكوكيز. استمريت في الاضافه ديال الطحين حتى كنحصل على عجينه بهذا الشكل هذا. هانتوما الشكل ديالها هو هذا ديال العجينه اللي كنحصل عليها. احتاجيت هذيك الكميه كامله ديال الطحين اللي قلت لكم. دابا غنبقى غير نزيد في الحبيبات ديال الشوكولات ثم نحاول نخلط بسرعه باش ينسجموا لي الحبيبات في العجينه وفي نفس الوقت ما يذوبليش الشوكولات. نغطي العجينه ديال الكوكيز ديالي ونخليها ترتاح في الثلاجه واحد نص ساعه. ممكن تستعملوها مباشره، انا كنفضل نخليها ترتاح واحد شويه في الثلاجه عاد نخدم بها ان شاء الله. نتوما بحال اللي كتشوفوا معايا العجينه ديال الكوكيز من بعد ما خليتها بردات، اما يمكن لينا بحال اللي نخدمها مباشره بلا ما نخليها تبرد، اولا نخليها تبرد نص ساعه اولا نخليها بضع ساعات اولا ليله كامله كاع. ونقدر مثلا ندير العجينه في الليل وحتى الغدا نطيبها، ما كاين حتى شي مشكل. غير في هذه الحاله غادي تكون بردات بزاف وضروري ان مع فيها الزبده دايبه فكتقصح، ضروري غتقصح من العجينه، يعني ما تخلعوش تقولوا العجينه تقصحت. ونخدمها انا خليتها بردات بزاف، غادي نخدمها هكا بالمعلقه، نشد قطع بالمعلقه ونكورها بالسخونيه ديال اليد اصلا غنقدروا نكوروها. من بعد ما كنكملوا الكوكيز ديالنا في التكوار كنديروا فوق الصفيحه ديال الفرن مغطيه بورق سولفوريزي. هذه الصفيحه الاولى مازال غادي نزيد لان خاصنا ضروري نخليو بيناتهم الفراغات لانهم كيكبروا مع الفران، يعني مع الحراره كيكبر الحجم ديالهم. غادي نطيبهم على درجه حراره تكون تقريبا 160 حتى 165 هكاك. وبالنسبه للمده ديال الطهي على حساب الحجم ديال الكوكيز، يعني كاين الا درتهم صغيورين 8،
متوسطين 10 كبارين بزاف 12 دقيقه. المهم ما يطيبوش بزاف لان الا طابوا بزاف غادي يقصحوا بزاف. الكوكيز ديالنا هما بعد ما كيطيبوا بحال اللي قلت لكم واحد 10 دقائق ما تفوتوهاش هكاك، الا كان الحجم ديالهم بزاف 12 دقيقه كنحيدوهم من الفران، كنديروا فوق شي شبكه ديال الحلوه كنخليهم كيبردوا تماما. عندي واحد الملاحظه هنايا بالنسبه اللي بغى يعني في الحبيبات ديال الشكلاط يعني بكميه اكثر، ملي كدوز واحد 5 دقائق على عمليه الطهي كنحلوا الفران وكنزيدوا بعض الحبيبات هكا الفوق اولا طريفات ديال الشكلاط بحال اللي كتشوفوا هنا معايا، يعني اللي بغى يزيد كميه اكثر. فهذه هي الوصفه، نتمنى انكم تجربوها وان تنال الاعجاب ديالكم. واي تساؤل عندكم او استفسار او اقتراح خليوه لي لتحت في التعليقات ديالكم. ما تنسوش ديروا جيم الفيديو، تبارطاجيو وكذلك تشتركوا في القناه بالضغط على الزر الاحمر اشتراك او صابونيو وفعلوا رمز الجرس باش توصلوا ان شاء الله بكل جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.